على نية ابطال، يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 18/6/2025. ان شاء الله في الفيديو ده انا هبدا المحاضره الثانيه ازاي اقدر اوصل ل 30 نقطه في اليوم. ولكن قبل ما ابدا المحاضره انا حابب اجاوب على بعض الاسئله اللي جتني عن المحاضره اللي فاتت. طيب اول سؤال بيقول هل الاستراتيجيه دي محصوره على البريك لانش؟ مبدئيا فكره التريد هي اللي كانت مرتبطه بجلسه نيويورك لانش، ولكن فكره ان انت تستهدف 30 نقطه دي تقدر تستخدمها في اي سيشن في اي وقت. لكن فكره ال 30 نقطه اللي انا اخدتهم في الوقت ده بالتحديد هي اللي كانت محصوره على نيويورك لانش. ليه؟ لان انا من الساعه 9:30 للساعه 11 كان عندي نيويورك رينج كله صاعد، في حين ان انا عندي اكسبكتيشنز ان المفروض ان انا اشوف جلسه نيويورك بيرش. فبالتالي في حاله ان انا السعر ما وفرليش سيت اب، انا كده بفهم ان انا ماليش دخول دلوقتي. فبالتالي انا بستنى نيويورك لانش واشوف السعر هيديني ايه والسعر هيعمل ايه. وبالتالي فكره ان انا ابقى بيرش في نيويورك لانش كانت مبنيه على الجلسه اللي قبليها، هي دي كانت كل الفكره. تاني سؤال بيقول دكتور عندك صفحه على اليوتيوب؟ لا انا ما عنديش صفحه على اليوتيوب، وبالمناسبه دي انا ما عنديش قناه توصيات، انا مش بدير حسابات. انا عمري ما هدخل اكلمك واقول لك انا ممكن استثمر لك فلوسك، او اقول لك تعالى انضم للقناه الفلانيه، او تعالى انضم لجروب التوصيات الفلاني. مستحيل. كل الحاجات دي لو انت واجهتها لازم تفهم ان الاكونت اللي بيكلمك ده اكونت فيك. انا ولا هاجي اكلمك ولا هاجي اطلب منك استثمر لك فلوسك في شيء معين، ولا هاجي اقول لك خش جروب التوصيات الفلاني، ولا هاجي اقول لك تعالى ادير لك حسابك، ولا كل الكلام ده. والكلام ده انا وضحته. انا كل الخدمات اللي بقدمها فقط عباره عن خدمتين: خدمه الكورس، والخدمه الثانيه خدمه الاستشارات. بالمعنى الادق لو حد كلمك وقال لك توصيات او اداره حسابات والى اخره من الكلام ده، هتفهم كويس انه اكيد مش انا. اتفقنا؟ اتفقنا. ثالث سؤال بيقول لي دكتور بس نيويورك لانش الساعه 13:30، اللي هي المفروض الساعه 1:30. لا، الساعه 1:30 هي البي ام سيشن مش النيويورك لانش. نيويورك لانش من الساعه 11:30 للساعه 1:30، ومن الساعه 1:30 تبدا البي ام سيشن او نيويورك بي ام سيشن. جميل جميل. وبكده انا هبدا المحاضره الثانيه. طيب المحاضرة الثانية بعنوان How to dealing with session range، ازاي تتعامل مع السيشن رينج. المحاضرة بتاعت النهاردة ان شاء الله هتكون سيمبل، بسيطة واضحة، ما فيهاش اي لخبطة. نبدأ بالسلايد الأولى. ده فريم ال 15 دقيقة ليوم 15/6/2025، يعني ده فريم ال 15 دقيقة لتداولات امبارح. زي ما انت شايف على فريم ال 15 دقيقة انا ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي رن، وزي ما انا شرحت الهاي ريزيستنس ليكويديتي رن ان انا يكون عندي لو ويكون عندي هاي، السعر ينزل للو ده ما ياخدش القاعدة وتلاقيه صعد خد القمة اللي موجودة هنا. بعد كده السعر يعمل كونسوليديشن، السعر ياخد الهاي مرة تانية، ومرة واحدة السعر ينزل ياخد القاعدة والقاعدة. بعد ما السعر ياخد القاعدة المفروض السعر يتجه بقوة للأعلى ياخد القمة اللي موجودة هنا. تلاقي السعر عمل إيه؟ تلاقي السعر ابتدى يعمل كونسوليديشن وبعد كده ينزل ياخد القاع. طيب ده معناه ايه؟ ده معناه ان انا في ماركت كونديشن صعب التداول فيه. طيب الماركت كونديشن ده اسمه ايه؟ هاي ريزيستنس ليكويديتي رن. يعني ايه؟ يعني ان السعر بيواجه صعوبة في التوجه للليكويديتي. طيب السعر بيعمل كده ليه؟ السعر بيعمل كده عشان يبتدي يبني سيولة، عشان يبتدي يبني ليكويديتي. بالمعنى الادق الكونديشن ده المفروض احنا كسمارت ماني كونسبت او كاس ام سي ما نتداولش الكونديشن ده. ليه؟ لأن الكونديشن ده بيتم فيه بناء السيولة، أو بالمعنى الأدق بيبتدي فيه المراهنات. كل الناس بتخش تراهن على الماركت كونديشن ده. أنا شايف إن السعر هياخد القمة دي، أنا شايف إن السعر هينزل للأسفل، وبالتالي تلاقي الناس كلها داخلة بلوتات عالية في أماكن ما ينفعش تتداول فيها، ومن خلالها بيتم عمل انجينيرنج للليكويديتي أو بناء السيولة في الماركت. وبالتالي لازم تفهم كويس ان الكونديشن ده من اصعب الكونديشن اللي انت ممكن تتداول فيها. هل هو صعب؟ بالنسبه لي انا الماركت كونديشن ده مش صعب، لكن ليه بارامترز كتير انا باخدها في الحسبان، وان شاء الله هبتدي اعرفك عليها النهارده. ولكن الفكره كواحد لسه بتبدا المفروض ما تتداولش الماركت كونديشن ده. ليه؟ لان الماركت كونديشن ده هتكون انت اكتر عرضه فيه لخساره حسابك، وبالتالي المفروض تتجنب التداول في الماركت كونديشن ده. طيب انا لو عايز اتداول الماركت كونديشن ده، ايه الابروتش او ايه النظام اللي انا همشي عليه في حاله ان انا حابب اتداول الكونديشن ده؟ اول حاجه لازم اعرف الرنجات بتاعتي فين. طيب اسهل حاجه اعرف بيها الرنجات بتاعتي هي ان انا اقسم الماركت بتاعي لسيشنز، بمعنى ان انا ابتدي اعرف السيشنز بتاعتي بدات كام وانتهت كام. ده شيء اساسي. طيب ليه؟
هنبتدي نعرف مع بعض في السلايد اللي بعديها، ولكن انا يهمني عشان انت تبتدي تعرف الرنجات دي لازم تفهم ان جلسه اسيا تبدا 8 مساء تنتهي 12 صباحا بتوقيت نيويورك يو تي سي ماينس 4. بمعنى ادق انا بالماوس هنا بشاور لك، المفروض هنا بيكون عندك توقيت، التوقيت ده لازم تخليه نيويورك يو تي سي ماينس 4. طيب يبقى الايجن رينج يبدا الساعه 8 مساء ينتهي الساعه 12 صباحا، لندن سيشن تبدا الساعه 2 صباحا تنتهي 5 صباحا، نيويورك سيشن تبدا الساعه 8 ونص تنتهي الساعه 11 صباحا. لكن الايكويتيز بتفتح الساعه 9 ونص، وبالتالي الفولاتيليتي انجكشن بتبدا من الساعه 9 ونص. جميل جميل. بناء على الماركت ده انا المفروض اعرف فين الهاي واللو بتاع كل سيشن. هلاقي عندي ان اللو بتاع جلسه اسيا هو هنا، الهاي بتاع جلسه اسيا هو هنا، وبعدين جلسه لندن هتلاقي القمه بتاعتها هنا واللو بتاعها هنا، وبعد كده جلسه نيويورك اللي انا باخد فيها التريد انا هنا لسه مش بكون عارف فين الهاي واللو. طيب ليه؟ لان ده المكان اللي انا هتداول فيه، فبالتالي من المعلومات دي انا المفروض اعرف ايه؟ من المعلومات دي انا المفروض اعرف ان انا عندي الايجن رينج او قاع جلسه اسيا اتسحب في لندن، والهاي بتاع جلسه اسيا اتسحب في لندن. جميل. يبقى عندي قمه وقاع جلسه اسيا تم سحبهم في جلسه لندن. طيب السعر بعد ما خرج من جلسه لندن اللي هي بتنتهي الساعه 5 صباحا، السعر عمل ايه؟ السعر نزل ولكود قاع لندن، تاخد في الفتره اللي موجوده هنا ما بين نيويورك ما بين لندن. طيب يبقى كده انا المفروض ببني معلومات. اول معلومه ان انا الايجن رينج هاي ولو اتاخدوا، لندن اللو بتاعها اتاخد، المفروض يكون عندي اكسبكتيشنز ان جلسه لندن هيتم سحب الهاي بتاعتها في جلسه ايه؟ في جلسه نيويورك. اذا انا المفروض كل تحيزي هيكون بولش في جلسه نيويورك. طيب جلسه نيويورك تبدا الساعه 8 ونص تنتهي الساعه 11 اي ام، ولكن انا بفضل دخول الايكوتيز، يعني بفضل الافتتاح بتاع الساعه 9 ونص، لان الساعه 9 ونص الفولاتيليتي بتكون عاليه جدا. ولكن لازم تفهم، خلي بالك في الماركت كونديشن ده انا عندي هاي ريزيستنس ليكويديتي رن، وبالتالي كل الاحتمالات مش في صالحي، ولكن هنا انا ببتدي اتعامل مع الماركت بشكل مرن جدا، بشكل مرن كفايه يفهمني الماركت هيعمل ايه وليه. جميل. يبقى زي ما انا وضحت هنا الاكسبكتيشنز بتاعتي في جلسه نيويورك هتكون الهاي اللي موجود هنا. طبعا ما تقلقش هتلاقيني منزل التريد في اخر المحاضره، ولكن دلوقتي انا لازم اعمل لك تهيئه، او بمعنى ادق افهمك انا التريد دي هاخدها ليه وبناء على ايه وازاي خدتها. جميل جميل. ده فريم الدقيقه، وده افتتاح جلسه نيويورك اللي هو بيبدا الساعه 9 ونص ينتهي الساعه 11. في بدايه الافتتاح المفروض تبقى عارف لو انا اتجاهي هيكون بولش، اذا المفروض اشوف السعر يعمل حركه معاكسه للحركه بتاعتي. بمعنى المفروض السعر لو هيتجه للاعلى لسحب قمه جلسه لندن المفروض اشوف حركه عكس التحيز بتاعي. ليه؟ عشان الحركه دي هتحفز كتير من المتداولين في الدخول للماركت. بمعنى ان في ناس كتير بتشوف الهبوط ده بتبتدي تدخل تفاعلا مع الشموع، شايفه منظر الشموع الهابط بزخم ده تبتدي تدخل صفقات بيع. طيب بناء على الكلام ده لو في ناس بتدخل صفقات بيع الستوب لوس بتاعها هيتحط فين؟ شيء بديهي، الستوب لوس لو انت داخل بيع من هنا هيتحط يا اما فوق القمه دي يا اما فوق القمه دي يا اما فوق جلسه لندن. بالمعنى الادق انت هنا فاهم الليكويديتي هتكون موجوده فين من قبل ما الماركت يتحرك. ليه؟ بناء على السنتمنت او بناء على المشاعر اللي بيبتدي يبنيها الماركت. يعني اثناء الافتتاح السعر صعد ليكويد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، في حين انا كل منتظره ان السعر ينزل يلكود السيل سايد اللي موجود هنا. طيب ليه السعر ينزل يلكود السيل سايد اللي موجود هنا؟ لان اغلب الريتيل تريدر هتبتدي تتعامل مع القاع اللي انا بشاور عليه ده بفكره البريك اوت والفيك بريك اوت. يعني ناس كتير هتستنى القاع ده يسحب والسعر يغلق عنده وتبتدي تدخل صفقات بيع في الريتست، وفي ناس هتبتدي تخش صفقات لونج بناء على الفيك بريك اوت، يعني الاختراق الكاذب. وهي دي الفكره، ان انا بكون عارف امتى حتى المودلز بتاعت الكلاسيك ريتيل تريدرز هتبقى شغاله، انا بكون عارف امتى الفيك بريك اوت هيشتغل وليه هيشتغل. ولكن الفكره اللي حابب اوصلها لك هنا، اللي انا عايز اشوفه هنا هو ان انا اشوف تراب، عايز اشوف فخ يحصل، بناء على الفخ ده انا هبتدي افكر ازاي ادخل التريد بتاعتي. جميل جميل. والفخ زي ما انا فهمته لك هو فكره الفيك موف او جودا سوينج. جودا سوينج دايما بتحصل عكس التحيز بتاعك، بمعنى ان انت لو عايز السعر يتحرك في حركه بولش
لازم السعر يتحرك حركه بريش في الاول. ليه؟ عشان الحركه دي بناء عليها انا هبتدي ابني فكره السعر لو ابتدى يهبط هيهبط باستهداف ايه، ولو هيبتدي يصعد هيبتدي يصعد باستهداف ايه. اتفقنا؟ اتفقنا. طيب دي السلايد اللي بعديها. زي ما انت شايف السعر نزل لك والسلايد اللي موجود هنا، والسعر ابتدى يديني تشينج ان ستيت اوف ديليفري ويصعد للاعلى. طيب السلايد اللي بعديها، لو تاخد بالك الدخول بتاعي كان من الجاب اللي موجوده هنا، بعد ما السعر سحب السيل سايد اللي موجود هنا فعل الاوردر اللي موجود عند الانفرجن فير فاليو جاب والسعر ابتدى يصعد للاعلى. لو تاخد بالك الدخول بتاعي كان عند 21864 والخروج عند 21900، يعني بما يعادل تقريبا 36 نقطة. طبعا زي ما هتشوف التريد اللي حصل ده بسبب السليبج، ولكن الفكرة اللي انا بحاول ابنيها لك هنا هي فكرة الالتزام، وهي انك تلتزم 30 نقطة. طبعا السليبج الايجابي اللي زي كده ده ممتاز جدا، يعني ده ما حدش هيقول لا عليه، لكن السليبج ده لو كان في الستوب لوس، لو انت حطيت ستوب لوس والسعر نزل عمل عليك سليبج 6 نقط، ده بقى اللي هيزعلك. وبالتالي زي ما انت هتشوف اللايف اكسكيوشن هتلاقي كل الاوردرز محطوطه على 30 نقطه، ولكن زي ما انا فهمتك السليبج الايجابي ده شيء كويس جدا وشيء مرحب بيه، وبالتالي ما فيش منه اي مشكله. طيب لو تاخد بالك السعر هنا سحب لي القاع اللي موجود هنا، السعر عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري، نزل خد رياكشن من الجاب دي. سين سؤال، ليه ما دخلتش من الجاب دي؟ وهي دي الفكره اللي انا عامل عشانها المحاضره النهارده. زي ما انا شرحت لك في الاول ان انا ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، يعني الماركت بياخد وقت طويل جدا جوه الجابات، يعني الماركت بيطلع يجيب الهاي وينزل يجيب اللو، يعني الماركت بالنسبه لي الكونديشن بتاعه صعب. وبالتالي الفكره اللي انا فكرت فيها هنا عشان اخد التريد دي كانت مبنيه على حاجه اسمها ميجرنج جاب، او ان انا اقيس قوه الجاب. طبعا في حاجه اسمها ميجرنج جاب وهي فكره الجاب اللي موجوده ما بين ال 50% للديلينج رينج، لكن اللي انا بتكلم عليها هنا هي حاجه اسمها ميجرنج جاب، دي حاجه شخصيه بي انا، وهي ان انا اشوف السعر من الجاب دي هيعمل ايه. زي ما انا فهمتك انا مش عاوز اشوف السعر يكون اكتر من 4 شموع جوه الجاب وابتدي اشوف ديسبيسمنت للاعلى. ليه؟ لان الفكره دي هتبتدي تفهمني الماركت هيعمل ايه مع النكست بي دي ار اي. وبالتالي لو تاخد بالك السعر لما دخل جوه الجاب دي انا استنيت اشوف رياكشن السعر، لقيت السعر كون لي الشمعه هابطه الثانيه ديسبيسمنت للاعلى، ومن هنا انا ابتديت ادور على اي بي دي ار اي. خلاص انا كده فهمت الماركت هيبتدي يمشي بشكل مستقر بشكل سليم، هعرف اوصل لل 30 نقطه في الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران. النقطه دي مهمه، النقطه دي مهمه جدا، المفروض انت ما تتداولش في الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران، لكن النهارده انا بديك الابروتش بالكامل وافهمك ازاي تتداول ده عن طريق ايه. وبالتالي لو تاخد بالك انا عملت ميجر للجاب دي، استنيت السعر يكسر الجاب السلبيه اللي موجوده هنا او الريتريسمنت للجاب دي هتلاقيني دخلت منه، وبالتالي الستوب بتاعي اتحط تحت الاوردر بلوك ده او عند 50% بالظبط من الاوردر بلوك ده، واستهدفت السوينج هاي اللي موجوده هنا بمقياس 30 نقطه، ولكن السعر جاب لي 36 نقطه، وبالتالي ده شيء ممتاز، يعني شيء مش هقول عليه لا، طالما السليبج ايجابي وفي صالحي فانا مبسوط. هي دي كل الفكره. طبعا هنا هتلاقيني انا بوريك الخروج، مش عايز اقول لك الخروج ده من التريده دي هو الكمال بحد نفسه في الاسواق الماليه اللي كل الناس بتنفيه، كل الناس بتنفي الكمال في الاسواق الماليه، انا حرفيا بوريك الكمال في الاسواق الماليه اللي ما حدش يقدر يوصل له، وهي دي الفكره. لاحظ كده الخروج كان عند كام؟ الخروج كان عند 21900.74. لاحظ كده هتلاقيني عامل لك الهاي بتاع الشمعه دي، اقرا كده الهاي بتاع الشمعه دي كام؟ 21900.74، يعني الخروج بالظبط عند الهاي او اعلى قمه لشمعه فريم الدقيقه. وده لو هيوضح لك شيء هيوضح لك ان مستحيل يكون فريم الدقيقه عشوائي ولا يكون الماركت بيتحرك بحركه عشوائيه، ولكن الفكره تكمن في انت ازاي هتتعامل مع فريم الدقيقه ده بناء على المعلومات اللي موجوده عندك واللي موفرها لك الماركت. وبكده انتهيت من محاضره النهارده، هسيبكم مع الفيديو بتاع الاكسكيوشن لايف على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.